السلام عليكم البنات. اليوم غادي نوجدوا بسبوسه كتجي رائعه ولذيذه وفي نفس الوقت سهله جدا. في اناء غادي نوضعوا جوج بيضات، غادي نزيدوا عليهم كاس ديال الزيت ونفس الكاس ديال سنيده. غادي نزيدوا عليهم جوج خمارات وفانيا. انا في هذه الوصفه غادي نزيد معلقه كبيره ديال الحامض، تقدروا تبدلوا الحامض يا بالليمون يا كاس كبير ديال الكوك بالنسبه للبنات اللي عزيزه عليهم بسبوسه بالكوك. من بعد ما غادي نخلط، غادي نزيد جوج كيسان ديال الحليب، غادي نعاود نخلط المقادير مجموعين تيتجانسوا، وغادي نزيد عليهم جوج كيسان كبار ديال السميده. هاد الوصفه بالضبط